بغيت نسول هذاك اللي كيصيفط مرتو لل marché، كيعطيها 30 اورو ولا 50 اورو، ياكو؟ وكتمشي مرتك لل marché، كتجيب لك اللحم والدجاج والحوت والخضره وال dessert وتجيب معاها الصرف، وانت جالس في الدار مقابل ولادك. كي داير؟ راك لاباس عليك؟ هاني؟ كلشي مزيان؟ بغيت نسولك وجاوبني. وكي داير ملي كتوقف في شي بلاصة مع صحابك، قهوة ولا je sais pas، اللي داز بقى عليها هذيك فيها وفيها، وعندك كاع اخبار السوق، ما عندكش اخبار السوق ديال مرتك. كي داير؟ لبس عليك؟ هاني؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الدنيا هانيه؟ كي دايرة رجولتك ملي كتكون كتاكل؟ كيجيك داك اللحم بنين، داك الدجاج حلو؟ ها بغيت غير نسولك انا. شوف، انا ما ديراش مني قلة الصواب، هذا سؤال بسيط، وزعما ما كنتمنى ما نكونش قصتك في شي بلاصة ما ضراتك. بغيت غير نسول فيك، كي بقيتي؟ واش لاباس؟ كلشي مزيان؟ هو هذاك؟ موجد الفلوس ديال ال vacances؟ شريتي الطوموبيل؟ قطعتو البي ديال ال bateau ولا مازال؟ جاوبني رحم والديك.